أعلن مسؤول أندونيسي أنه تم العثور على ما يشبه مزلاق طوارئ وباب طائرة وأشياء أخرى خلال عملية البحث الجوي الثلاثاء عن الطائرة الماليزية التابعة لشركة إير إيجا، والتي فقد الاتصال معها صباح الأحد. وقال ضابط في سلاح الجو الأندونيسي خلال مؤتمر صحفي إنه تم تحديد مكان نحو 10 أجسام كبيرة والعديد من الأجسام الأصغر حجما ذات اللون الأبيض، والتي لم يتم التمكن من تصويرها على بعد 10 كيلومترات من آخر موقع تم فيه رصد الطائرة بالرادار. وعرض الضابط 10 صور لأجسام تشبه باب طائرة ومزلاق طوارئ وجسما آخر يشبه صندوقا.